السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وحبابي، مرحبا بكم مرة أخرى مع فيصل المدن في قناة فيصل المدني. الموضوع ديالنا اليوم الخوت جد هام، ألا وهو إنغريسو مينيمو فيتال، المساعدة الجديدة اللي صدقت عليها الحكومة الإسبانية الجمعة اللي دازت الخوت. فيها ثلاثة ديال النقط إن شاء الله بحول الله غادي ندويو عليهم. وكاين النقطة الأولى هي الأساس، النقطة الأولى هي الأساس اللي تم التغيير ديالها، فلهذا بقاو معنا ما تزابيوش. وقبل ما نبداو كنشكر الناس اللي تسجلات جديدة عندي في القناة، كنقدم لها جزيل الشكر على التسجيل ديالها وعلى الدعم ديالها القناة ديالنا إن شاء الله بحول الله باش نزيدو لقدام. فيصل بلا المشاهدين ما يمكن له يعطي والو. وكذلك كنطلب الناس اللي كتشوف القناه ديالي ما يخسروا والو، غير تسجلوا عندي ويدقوا على الجرس باش يوصلهم الجديد. فلهذا الخوت اشكركم جزيل الشكر باش انكم تشجعونا نزيدوا القدام. كذلك كنطلب منكم تسجلوا جميع القنوات المغربيه الموجوده هنا بالديار اسبانيا باش انهم يزيدوا القدام ان شاء الله بحول الله ويستافدوا من ديك القناه. ما غادي نخسروا والو، ما عدا تسجل ودق على الجرس. هذا ديال الصغير ما تخسر حتى شي حاجه الخوت، ما غادي تعطي من عندك والو ان شاء الله بحول الله. وهذا طلب من فيصل المدن جميع المشاهدين ان شاء الله بحول الله. وديما بارطاج. نبداو في الموضوع ديالنا الخوت. كنا كنعرفوا على ان الحكومه صدقات الجمعه اللي دازت على انغريسو مينيمو فيتال، المساعده الجديده، ولكن كاين واحد الشرط اساسي تم التغيير ديالو بالضبط. فلهذا تقول لي اخويا فيصل اما هو، انا نقول لك اما هو. هنا المساعده ديال ايخو اكارغو او المساعده الاولاد كون ديسكاباسيداد قل من 33% او سين ديسكاباسيداد، سوف يتم الغاؤها وادماجها في الانغريسو مينيمو فيتال. يعني يدخلوا شي في شي، ما تبقاش تخلص هذيك وغادي تخلص انغريسو مينيمو فيتال. انت كان الاختيار، وغادي نشرح لك كيفاش اخويا. غنقراو بعدا كاين لارتيكولو بالاسبانيه وديك الساعه نكملوا معكم. هنا تيقولوا desaparece la ayuda por menor a cargo. El decreto publicado en el BOE también regula la progresiva desaparición de la ayuda por hijo o menor a cargo sin discapacidad o con discapacidad inferior al 33%. يعني الخوت هانتوما كيف ما سمعتوا، يعني الناس اللي كتاخذ المساعده ديال الاولاد او ايخو اكارغو اللي يعني عندهم ديسكاباسيتات قل من 33% غادي تحيد، ما غاديش تبقى مستقبلا ان شاء الله بحول الله، وغيتم ادماج ديالها في الانغريسو مينيمو فيتال. تقول لي يا خويا فيصل كيفاش؟ انا غادي نقول لك كيفاش اخوتي. كنا كنعرفوا بلا الناس كيتخلصوا مرتين في السنه على ايخو اكارغو كون ديسكاباسيتات او سين ديسكاباسيتات قل من 33%. وهاد الناس هادو ان شاء الله بحول الله ما غادي يديروا حتى شي اجراء او سوليسيتود باش انهم يطلبوا الانغريسو مينيمو فيتال. سيغوريتا سوسيال غادي تقوم بكل شيء، ولكن فاش انها غادي تدرس الحاله ديالك او الملف ديالك غادي يصيفطوك واحد الكارطه للدار ويعطوك مهله شهر للتفكير. اما تختار انغريسو مينيمو فيتال اللي تخلص عليها شهريا، او تختار المساعده اللي دي ايخو اكارغو اللي تعطوك مرتين في الشهر. يعني خويا وختي فكروا مزيان وشنو ديروا، الانغريسو مينيمو فيتال اللي تخلص كل شهر، او لا ايخو اكارغو اللي تخلص عليه 2 مرات في العام. وقبل ما تفكر ديما فكر مزيان، قبل ما تجاوب فكر مزيان شنو غادي دير، وربما الا لقيتي الحل المناسب ديالك انك تستافد من هذه جا تصوت عليها، ولا كبغيتي اخو ديك اكارغو مرتين في العام ممكن لك تصوت عليها. شوف انت شنو بغيتي. فلهذا الخوت ما نطولش عليكم، هذا هو التغيير، هذا هو الجديد ان شاء الله اللي عندنا في هذه النقطه هذه. يصيفطوكم بريه وغادي يعطوك المهله ديال شهر، وشوف شنو بغيتي انت، واش تبقى تخلص ايخو اكارغو مرتين في العام او لا تاخذ انغريسو مينيمو فيتال كل شهر. الاختيار تيبقى ليك اخويا واختي. فلهذا ما غاديش نطول عليكم. كذلك اخوتي غادي كاين واحد النقطه في هذه النقطه الاولى، وهو ابارتير من يوم الاثنين هذوك الناس اللي تيفكروا باش انهم بريزنتيو والسوليسيتود ديالهم يستافدوا ايخو اكارغو سين ديسكاباسيتات او كون ديسكاباسيتات ديال 33% قل.
تحذفات ما يمكنلكش تطلبها، صافي هذاك الدوسي تم الغاء ديالو. يعني ايدي دخلوا في الانغريسو مينيمو فيتال، يمكن لك تطلب انغريسو مينيمو فيتال، ولكن تبريزينتي سوليسيتود ديالك على قبل الاخوه كارغو يا ابارتي دي لونس يا نو اكزيستي. فلهذا الخوت حتى هذا نقطة مهمة وخصهم يعرفوها جميع الناس اللي تيفكروا انهم يمشيو اثنين ويبريزنتيو هاد الدوسي ديال اخوة كارغو، صافي ما بقاش معمول بها خوتي. هذا جانب اخر. كذلك واحد النقطة جد مهمة باش تعرفوا اشنو كاين، الناس اللي عندهم الوليدات كون ديسكاباسيتات فوق 33%، هادوك الناس فوق 33% ماشي قل من 33%، هادوك الناس يمكن ليهم يستافدوا اخوة كارغو بحال تما السوكولات سوسيال غدرس الدوسي ديالهم الملف ديالهم، ويقدروا ياخذوا كذلك لينغريسو مينيمو فيتال. يعني اللي عندهم اخوس كون ديسكاباسيتات فوق 33%، 34 36 كذا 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 كذا، هادوك الناس غيبقاو تخلصوا اخوة كارغو. وفي هذيك الحاله السوكولات سوسيال غادي يدرس الملف ديالهم ويشوف واش يستاهلوا ولا ما يستاهلوش. فلهذا الخوت هذه نقطه جد مهمه ما غاديش نطول عليكم فيها. يعني هانتوما عرفتوا النقطه المهمه الا وهي المساعده للاخوه كارغو سوف يتم الغاء وادماجها في الانغريسو مينيمو فيتال. ربما راني طرقت جميع النقاط في هذا الملف هذا، ما علينا غير اننا نزيدو نبشروا معكم. فلهذا الخوت ما بقى لي ما نقول في هذه النقطه، هذه النقطه المهمه صافي لغيناها. فلهذا نمشيو للنقطه الثانيه الخوت. النقطه الثانيه الا وهي نقرا لكم باسبانيولا ومن بعد نشرح لكم ان شاء الله بحول الله. Los perceptores del ingreso mínimo vital no pagarán tasas universitarias ni medicamentos con recetas. خوتي وحبابي، كنا كنعرفوا هادوك الناس اللي يكونوا ان شاء الله استافدوا من المساعده الانغريسو مينيمو فيتال، الناس اللي عندهم وليداتهم وتيقراو بالجامعه ان شاء الله بحول الله ما غاديش يخلصوا الرسوم الجامعه للموسم الدراسي 2020 2021. كذلك الا كانوا تمشيو عند الطبيب ديالهم ميديكو دي كابيثيرا وتعطيهم واحد الريسيتا، تمشيو للفارماسيا ما تيخلصوش الدواء ديالهم حتى هو تيدخل في الانغريسو مينيمو فيتال. هادو هما جوج ديال المساعدات ربما الناس ما عارفينهاش وجيت نتقاسمها معكم. يعني عندك واحد العائله وديك العائله فيها وليدات تيقراو في الجامعه، ما غاديش يبقاو يخلصوا الرسوم الجامعيه الا كنتي مستافد من الانغريسو مينيمو فيتال. وكذلك الا كنتي كتمشي عند الطبيب وتعطيك واحد الريسيتا وكتشري الدواء، كذلك ما تقولكش تخلص الدواء ديالك. فلهذا ضروري من الريسيتا. وهذه المساعدات هادو ما كيستافدوش منها الناس اللي ما عندهاش الوراق. الناس اللي ما عندهاش الوراق ما تيستافدوش من هذه المساعده. فلهذا الخوت تيستافدوا منها غير الناس اللي عندهم الوريقات. ما نطولش عليكم اخوتي. النقطه الثالثه الخوت كذلك وهي جد مهمه ربما الناس راهم ما عارفينهاش وغادي نتقاسمها معكم الخوت، بقاو معايا. النقطه الثالثه الا وهي سمعوني مزيان. انا كنسول السوكولات سوسيال دابا، انا كومو انني اجنبي مهاجر كنبغي نمشي لبلادي، كنسافر لبلادي، واش غادي نخسر هاد الانغريسو مينيمو فيتال الا طولت في الجلسه في البلاد الام؟ شنو تيقولوا هنا؟ واحد السؤال: pierdo mi condición de residente en España si viajo al extranjero. يعني الا مشيت انا للاكسترانخيرو سفريه لبلاد الام وطولت الجلسه تما، واش غادي تدي الانغريسو مينيمو فيتال؟ كاين واحد الشرط في هذا الباب هذا. شنو قالوا لك هنايا اخوتي؟ هنا la residencia habitual en España se mantiene aunque haya estancias en el extranjero que no superan los 90 días cada año natural y sean divididas a causas justificadas de enfermedad. شنو قال لكم الخوت هنايا الخوت؟ الناس اللي كتمشي للبلاد ديالها وتبغي تسافر وتجلس في الاكسترانخيرو وتبغي تطول، عندك الحق في العام 90 يوم السفريه. الا كنتي كتخلص انغريسو مينيمو فيتال وبغيتي تسافر لبلادك عندك الحق تجلس 90 يوم. الا فتي 90 يوم خاصك تجيب واحد الخوسيفيكانتي ديال الانفيرميداد او خاصك شهاده طبيه بالله علاش طولتي اكثر من 90 يوم في البلاد ديالك.
كذلك الا كانت عندك واحد العائله وكنتو هاد العائله كامله مستافده من انجليسو من فيتال، الا كان واحد فيكم غادي يسافر خاصو يعلم باش تعرفوا شنو كاين. كذلك الخوت انا ربما نشرتكم جميع النقاط. واحد الباب غادي نحلوا واحد البويب. الناس اللي غادي تستافد ان شاء الله بحول الله من هاد انجليسو من فيتال، اي تغيير يوقع لك في بابيليس في واحد كان ساكن معاك ما بقاش هادي في الدار عندك، ضروري تعلم به لا سيغوريداد سوسيال. غتقول لي اخويا فيصل لا كتنقصني شي ورقه شنو غادي ندير؟ انت ما غدير والو. الا كتنقصك اي ورقه في هذا الباب هذا ديال الانجريسو مينيمو فيتال، سيغوريداد سوسيال غادي تصيفط لك وتعطيك الاجل ديال 30 يوم باش انك تصايب الورقه ديالك وتديها لهم هذيك اللي ناقصك في الملف ديالك. فلهذا الخوت ربما راني طرقت معكم جميع الابواب. دابا غادي نجيو وغادي نراجعوا معكم كاع الشروط بسرعه الشروط ريكيسيتوس باش انك تاخذ هذيك الايوده. الشرط الاول باش ما نطولش عليكم، الشرط الاول خاص تكون العمر ديالك ما بين 23 حتى 65 عام، هذا من بين الشروط. وكذلك الا كنتي في العمر ديالك من 18 ل 23 عام خصهم يكونوا عندك وليدات، عاد يمكن لك تسافر هادو الشرطين. كذلك بالنسبه للاكسترانخيروس خاصك تكون هنا قبل ما تدفع السوليسيتود ديالك، خصكم ندوز عام هنا في اسبانيا. يعني الناس اللي ما عندهاش وراق او غير نظاميين ما غاديش يستافدوا. الناس اللي عندها سمحوا لي الناس اللي اجانب وبغات تستافد قبل ما تدفع سوليسيتود خصكم ندوز عام هنا في اسبانيا. كذلك اخوتي شهاده خاص تكون مقيد في لينيم الخوت. الا ما كنتيش خدام اخويا او اختي، سير ساره قيد راسك في لينيم، بين لهم بلا انك تبحث عن عمل، ماشي انك ما مقيدش وبغيتي تاخذ المساعده. خاصك تكون مقيد في لينيم. وهذا واحد الملف اخر غادي ندير لكم عليه فيديو كيفاش تسجل في لينيم باش انك كتبين الدوله الحكومه الاسبانيه انك كتقلب على عمل. هذا كذلك شرط اساسي. واش يمكن له يستافدوا من الناس سولتيروس؟ سي يمكن لهم يستافدوا من الناس سولتيروس، ولكن مش شرط كذلك. الناس اللي ساكنه بوحدها خاصها تكون على الاقل مدوزه 3 سنين، على الاقل 3 سنين، ولكن ديك 3 سنين خاصها تكون خدمات عام ودخلات السيغوريداد سوسيال. كذلك الناس اللي ساكنه هنا بين عائله خاصهم على الاقل تكون عندهم شهاده السكنه قبل ما يدفعوا سوليسيتود فيها عام، ويجمعوا ديك شهاده السكنه مجموعين كاع الاسماء اللي ساكنين فيها. دابا تقول لي اخويا فيصل الا كانوا ساكنين جوج عائلات في دار وحده، انا تنقول لك من لهنا دوك جوج عائلات يستافدوا، خصهم يبرهنوا بلا هذه العائله بوحدها ولا الاخرى عائله بوحدها وباش انهم يمكن لهم يستافدوا. ولكن الا كانت واحد الخلطه ديال العائلات ولا هذه في دار وحده تما يوقع مشكل. فلهذا خاصك تبرهن بلا انت ساكن مع دوك الناس ولكن انت بوحدك، لاباي ديالك بوحدك والاخر لاباي ديالو بوحدو، وربما تستافدوا منها. فلهذا الخوت ما غاديش نطول عليكم اخوتي، ومن هذا المنبر تنشكركم ولعل وعسى انني وصلت لكم الفكره ان شاء الله بحول الله. وبقاو معنا وما تزابيوش ان شاء الله بحول الله. تقيدوا في القناه الله يرحم بها الوالدين ودقوا على الجرس باش يوصل لكم الجديد ان شاء الله بحول الله. وكنشكر الناس الجداد اللي دخلت عندي في القناه باش نبيهم باش كنزيدوا لقدام ان شاء الله. ولقاؤنا في الفيديو الثاني ان شاء الله اللي غادي يكون كيفاش غادي نتقيد في لينين. فلهذا بينغا هاستا لوغو احبكم في الله، اخوكم فيصل. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.